في نبات واحد بيتقال عليه شجرة المعجزات، بيغنيك عن الفيتامينات، بينظف جسمك من السموم، بيساعد على التخسيس، بيعالج السكر والضغط والكوليسترول. الناس بتغلي ورقه وتشربه، والبعض بيقول عليه علاج لكل داء. بس هل الكلام ده حقيقي ولا مجرد مبالغة؟ تعالى نكشف أسرار المورينجا مع بعض لحد الآخر. معاكم دكتور محمد صقر، استشاري التغذية العلاجية. المورينجا منين جت؟ المورينجا أصلها من الهند، واتذكرت في الطب الهندي من 5000 سنة. كانوا بيستخدموها لعلاج 300 مرض. اسمها العلمي مورينجا اوليفيرا، وموجود منها انواع تانية. بقت بتتزرع في مصر والسودان واليمن والسعوديه، يعني النبات ده بقينا نشوفه حوالينا كتير. طب ايه هي المكونات السحريه اللي جواها؟ تعالوا نبص جوه ورقه المورينجا كده. على فكره فيها فيتامين سي 7 مرات اكتر من البرتقال، وفيها كالسيوم 4 مرات اكتر من اللبن، فيها بوتاسيوم اكتر من الموز، فيها حديد ممتاز جدا لعلاج الانيميا، فيها بروتين يحتوي على التسع احماض امينيه الاساسيه، تحتوي كمان على مضادات اكسده زي الكويرستين والكلوروجينيك اسيد، دول اللي بيقللوا الالتهابات وبيحاربوا مرض السرطان. بتحتوي على الياف غذائيه بتشبع وبتساعد في الهضم. في دراسه اتعملت في اشيان باسيفيك جورنال اوف كانسر بريفنشن قالت ان مستخلص المورينجا بيمنع نمو بعض انواع الخلايا السرطانيه. المورينجا بتعمل ايه في الجسم؟ واحد، هي تعتبر ديتوكس طبيعي، بتنظف الجسم من السموم، بتنشط انزيمات الكبد اللي بتفلتر السموم من الدم. اتنين، بتقلل السكر في الدم. في دراسه اتعملت في جورنال اوف فود ساينس قالت انها بتقلل السكر بعد الاكل بنسبه 13.5%. 3، بتساعد في التخسيس لانها بتقلل الشهيه وبتدي احساس بالشبع. 4، بتخفض الكوليسترول زي الشوفان كده، بس ده نبات طبيعي بالكامل. 5، بترفع المناعه وبتقلل الالتهابات، خصوصا الناس اللي عندهم روماتويد او مشاكل مزمنه. 6، صحة الشعر والبشرة، بتحتوي على فيتامين أ وفيتامين إي اللي بيقوي بصيلات الشعر وبيحسن نضارة البشرة. 7، بتنشط المخ والتركيز لأنها غنية بأحماض أمينية زي التريبتوفان اللي بيرفع السيروتونين، يعني هتعمل لك مزاج عالي كويس جدا. طب إيه هي الأضرار والتحذيرات؟ بصوا، هي زي أي حاجة في الدنيا ليها حدود. يعني واحد، الحوامل ما يستخدموهاش لانها ممكن تعمل انقباضات في الرحم. اتنين، الناس اللي بياخدوا ادويه سكر او ضغط لازم يستشيروا الدكتور قبل ما يبداوا يستخدموها. تلاتة، ممنوع تاكل الجذور بتاعتها نيه لان ممكن تحتوي على مواد ممكن تبقى سامه. 4، ممكن تسبب اسهال او انتفاخات لو اتاخدت بجرعه كبيره فجاه. طب الحل ايه؟ يا ريت نبدا بكميه صغيره وشوف جسمك هيتفاعل معاها ازاي، ولو عندك مشكله صحيه تراجع الدكتور. طب ازاي نستخدمها في بيتنا؟ واحد، شاي المورينجا، ده بيبقى معلقه صغيره من الورق المجفف في كوبايه ميه سخنه، سيبها 5 دقائق واشربها قبل الاكل بساعه. 2، في حاجه اسمها بودره المورينجا، دي بتحطها على العصير او على الزبادي او حتى على الشوفان الصبح. 3، في منها على فكره في السوق كبسولات جاهزه، لو مش بتحب طعمها في شركات بتقدمها في شكل كبسولات طبيعيه. 4، في زيت المورينجا للبشره والشعر، ده بيستخدم لترطيب الجلد ولتغذيه الشعر. على فكره في تجارب ناس جربت المورينجا وقصص حقيقيه مع المورينجا. في ناس كتير بدات تشرب شاي المورينجا على الريق وفعلا بدا وزنهم ينزل والبشره تتحسن والطاقه تزيد. في واحده قالت انها بعد شهر حست ان نومها بقى اهدى ومعدتها اريح. في واحد تاني عنده سكر استخدم المورينجا مع متابعه الدكتور والسكر بتاعه بقى منتظم من غير ما يزود الجرعه. الخلاصه، المورينجا مش مجرد موضه، هي نبات قوي جدا بس لازم نستخدمه بعقل. اختار النوع المضمون، اخد الجرعه الصح، وما تنساش تسال دكتورك لو عندك اي حاله. لو وصلت للجزء ده من الفيديو فانت جامد بجد. لو استفدت اديني لايك حلو، وشارك الفيديو مع اللي يهمك امرهم، واشترك في القناه وفعل الجرس عشان هنتكلم عن اعشاب واكلات طبيعيه تانية هتغير حياتك، كل ده باسلوب سهل وبسيط زينا كده. ويومكم جميل.